اليوم الزيارة الثانية مع رؤساء المجالس الإقليمية ديال الجهة الشرقية، وفعلا متواجدين اليوم في الحي الصناعي اللي موجود هنايا في مدينة الداخلة، اللي هذا الحي هذا الصناعي اللي فيه رحنا متواجدين في واحد الوحدة صناعية اللي صناعة سمك. فعلا هاد الوزين هذا او هاد البناية من ارفع ما شاهدته في الحقيقة، لا من حيث التنظيم ولا من حيث الصناعة ديال صناعة السمك. فصناعه السمك فعلا كتعطي واحد الدعم قوي لهذه المنطقة، وبالاخص الاقليم والدهم، وبالاخص الاقليم كذلك ديال مدينة الداخلة. فالاطر اللي شفنا ولا الصناعة كيفاش كيشتغلوا ولا في النظافة ديال هاد الوحدة الصناعية فعلا جد عالي بجوده عالية. فكنتمنى ان شاء الله الانطباع ديالي حول هاد الزيارة، كنتمنوا هاد العمل اللي كتقوم به الولاية الداخلية وبالاخص الهيئة المنتخبه لا مدينة الداخلة ولا اقليم ديال واد الذهب. فالحمد لله وحده صناعية من ارفع ما يكون، عدد المستخدمين ما يفوق 1000 او 1000 وهذا. فالحمد لله هذا الوفد اللي حاضر معنا، وكذلك رئيس المجلس الاقليمي لواد الذهب اللي كنشكروه مسبقا، وكذلك السيد الوالي ولا السلطات المحلية ولا الاقليمية كنشكرهم بهذه المجهودات اللي قاموا به. وكذلك كنشكروا الاخوان ديال الوحدة الصناعية اللي على حسن الاستضافة، كنشكروا كذلك كل وسائل الاعلام وكذلك المجتمع المدني اللي واكبونا حول هذه الزيارة هذه. فكنتمنى ان شاء الله الخير، وكنقلوا هذا الشيء بامانه لا الاقليم ديال توريت ولا المنطقة الشرقية ككل حول هذه الانطباعات وحول هذا الشيء اللي شفنا في مدينة الداخلة وبالاخص بالاقليم ديال واد الذهب.